طيب عقولي، اليوم قلت لك مثل ما قلت لك انه هي هاي المفردة صاحبه الفضل، لو اكو مثلا تمثيل سكتشات كذا؟ هي هاي هسه يعني صارت هسه، انا كنت اصور قبل. فعندي كان فيديو ويا تيسير العراق، تحياتنا تيسير العراق. تحياتنا. إيه هم تيسير العراقي. ايه تيسير العراقي، تحياتنا له. اللي الفيديو اللي لابس فيه دريس هو هذا. الاكثر شيء طاش. تمام، كانت شوية حركات كذا ماي. تمام. طيب، العصفوره قالت لي انه اغلب المطربين اللي دعوك بالاغاني ما انطوك اجور، صح ام خطا؟ ايه صحيح، لان هم جماعتي اصدقاء. منو اللي دعاك؟ هو سجاد الكعبي. تحية السجاد اكيد. واحمد الهاجر، تحياتنا لاحمد الهاجر. تمام، تحياتنا لهم.